انا اليوم طلبت عندي اجيب صمون واسوي بيض واكل. بال5 الصبح طالعين انا وابويا ندور صمون. ابويا قال لي عدل بدل قيمر يا معود، قول يا الله قيمر وشاي وكل ما يقبل. قلت له ما اليوم يلا. قال لي يلا شغل الدراجة وامشي. الصراحة اطلق الدراجة هنا، اروح اجيب افتح الباب، نروح نفر الاربع شوارع كلها وما نلقى صمون. ساعة حمودي من الصبح، بال5 الصبح يريد يجيب صمون. يا اللي مفتح هسه. ما اكل قيمر، ما تقنعني، ما احبه هذا اللي اكله. يلا يلا. طلبت بيض، بيض fresh. الله. الدراجة ما بيها بنزين هسه تطفى عندنا. بيض fresh. ونقضيها دفع. اسمع اسمع، بيض و fresh والطاوة مكسفة. الله. الشي ها؟ فوقها شنو؟ رشة ملح. ايه. الشيف براك. شلون؟ على قلنا عامل وقلنا ما تخاف من الكلاب حمودي؟ لا ما اخاف، قلنا عامل وكبرى مع الكلاب بشارع. ولد قلنا عامل. تحداك اذا تروح وحدك تجيب صمون وتجي. اللي حكينا لك الكلاب. لا. ها؟ لا لا انا كنا هيك قال لك بس يعون. هاي البيضة حامل. إيه؟ ها؟ وبتسع ولد، بتسع كلاب. ها؟ وتطلع تهاجم وتركض، والله بيها حيل. انا اعرف كلبة تحبل، ها تظل قاعدة ساكتة، يضربوها هاي عادي عندها، يقول ما يخالف يلا ورا الحملة انا اقتلهم. شغل الدراجة، شغل الدراجة، اريد دراجة، تقدر تشتري دراجة؟ تشتري دراجة؟ ايه. هذا ما شغلة شغلة خل تحمى بس شغلها. اسمع اسمع اسمع. ها؟ شنو عباس؟ يعني ماكو. ها؟ ماكو. شنو عباس خاتل ورا الباب؟ ترى ماكو موجودة. ها؟ ترى ماكو موجودة. لا والله. ما خاتل ورا الباب. صدق صدق. عمي قام يسوق الماكس مال ابوه، قام ظل يهوبز علي، انقلب بيا. والله العب. ليش شنو عباس خاتل ورا الباب انت؟ عمي ماكوري قمت اعرف اسوق الدراجة. ايه من علمك؟ يسوقها مرتين انقلب بيها قدامي، لا يعرف يسوقها. من علمك؟ من علمك؟ من علمك؟ ما حد علمني، انا مشيت قمت اعرف. انا طلعت واحد تدري شلون؟ لان يوميا اغسل الدراجة مالتي مالية وصعد لها طبوها جوي. والله بشرف. من علمك؟ من محمود علمك؟ علمني بس قاعد نروح بشغله قلت خل اطلع. البارحة رايح جاي بالليل انت طي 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 طي. يعني حمود اسمعني انا جاي العب بالدراجه، تعال اطلع لي. شو بالك ما اعرف؟ تعرف اطلع لك الايراني واخليك تفصل. مو؟ عمي انا اريد نطلع حمود وياك بالدراجه بس كون بالساحة. عمي نقعد وينك بالماكس مالتي؟ حتى هاي اثقل من ذيك، هذيك يمكن 90 ومحوريها بس. ذيك صيني. 120 صيني صيني. مالتكم صيني. صيني. لعب فيها شلعه هنا. مو اصلي. ليش صيني يابا وينك؟ صيني صيني مو ياباني. طق علي مالتكم؟ اي اطق عليكم هاي تعبانة يابا. تعبانة لا تعبانة، وين عم تبغى حالي تقارن بهذيك بالماكس. ايش بيها؟ ايش بيها؟ باكر ابدلها. بيها هاي ام سبحه عمي، هاي ام سبحه. ام سبحه هاي. هاي بيها محرك. ها بس خل اسمعك صوت المحرك، اذا عندك هيك نعومة ما تطلع لي شغل. لا لا عفوا عفوا دوخه. بس شغل شغل. اسمع اسمع الخرق. اذا هم عندهم ماكس جديدة. ايه؟ اسمع النعومه هاي عود كل شيء ما باقي بيها. شيلك شيلك راح يطق المحرك. عنده حلال يطلع لي. انا طلعت. عمي النعومه مال المحرك فوق. تطارحون؟ ادري حمود مقعدنا من الصبح. لا جوعان. انا ما لي دخل. روح تجيب لنا صمون. ها؟ انا طلبت عندي بيض بابا، ما اريد. ليش من ادزك دعوه تكفون؟ والله بكيفك انت العب ببجي، ما اريد اطبب عبوسي، اريد اصعد مستوى. يشحلونه لا ما ويطلع. يشحلون. ما يشحلون عم قوان شنو؟ شنو؟ مستواي 55. لك. Conqueror. قد مستواك؟ 55 Conqueror. شغال. Conqueror ثاني. شنو تنقرا وشاهين؟ اي والله Conqueror، وان شاء الله باكر راح اجيب ال Conqueror الخامس. عمي، خاب حمود جايب ال Conqueror الثاني، انا ال season الاول جايبه. ايش تحكي عمي؟ اطبق على صف. دروع عمو، يا قبل لا تنزل اللعبة جبت ال Conqueror الرابع. يا لقب الكذب، انا اللي هو دراجتكم بيع. ابو البوبجي، ابو البوبجي، هذا ابو البوبجي. هاي مو للبيع. ابو البوبجي صنعها. دراجتكم بيش. غير راسل لي، غير هاي؟ راسل لي، قال لي حمودي. مليونين. قال لي شنو حمودي. عمو، نامه هي؟ بس انت ابو شاهين. لا عمي. ها. عمي، هذا ابو بوبجي، صانع بوبجي. 3 ملايين. الصانع بوبجي، الصانع بوبجي قبل لا يصنعها قال لي: حمود، شو تقول؟ انزلها واعطيك حساب؟ ها، كان قلت له: لا، لا تنزلها ب 2018، نزلها ب 2019 حتى كورونا والعالم جو. هسه عمو، هو مو حكي شركة ببجي صينية مو عراقية، يعني تتشارك لا. بالعربي. لا، انا حكيت وياهم، قلت له تشوكي ابو شي. يلا امشي امشي، نروح نجيب صمون، امشي. يلا مش نروح. عندك فلوس؟ يلا امشي. وين؟ امشي، وين وين؟ كيف عباس؟ اسحب هنا. عباس بس يريد يصعد. ها. بس تريد تصعد. هسه الحين جنة كلاب ها؟ يعضنا نخليه يقمز. يلا. انا هسه طلبت عندي بيض، شفت طالبة عندك بيض. شفت واحد عمودي. على التيك توك راح للصدرية إيه. يطلب بيض، يجيب اشتريته. ها، شو بيسوي بالسلف؟ قومت ابوي، قلت له: يابا جوعان. كان يقول: شو اسوي؟ قلت له: قوم. انت سويت عوفها، هي تصور، خوش. عين ويا ابو. طريق السلامة. اقعد عدل عدل. ابو. عندك الشلعة، ها؟ طريق السلامة ان شاء الله. هيك ويطق القايش بالطريق. انت هيك الشلعة، وانا وابويا وزننا يمكن بالميت راح نوصل للميت. وال tire ال tire مالته يمكن نازل. اي ما تدري. هاي الشلعة، يلا. إيه. مو هاي. ها، تايراتها نازلة. والله عم، هاي ام نجم مضبوطة، ام سبحة، ام سبحة، هاي ام سبحة عمي. شي على شي، القشمة الأول بكل شي. اسمع، اكو صمون؟ ها؟ سوالك هيجي، لا ماكو، جاي يخوي ايدر شاي. لا لا، هسه من نروح شوارع نمشي. اكو صمون؟ لا، جا اسوي قصة. اكو صمون؟ ليش؟ ها؟ اكو واحد ب5 الصبح ما عنده صمون؟ ها علاوي؟ نريد ننام احنا. ها؟ نريد ننام. تريد تنام؟ اي والله نعسان. ابطال ابطال والله. إيه. ابيض ما عنده صمون. ما عندهم صمون جماعة. هذا. وشكو في الاربع شوارع، نشوف عنده هذا ما عنده، اذا ما عنده نروح غير مكان، ماشي؟ يلا، عنده صمون، عنده، ننزل عليه. هذا اربع شوارع. ننزل عليه، قل اعطينا صمون. اكو صمون؟ جاي انتظره يخبز. لا لا لا، صمون. هاك شبيك، قل له بعلب صمون حارات الكشبات. جيب تسوي بالموبايل على في طوبه.